السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. وصفتنا لليوم وصفة طبيعية 100% لعلاج الكحة، السعال، طرد البلغم وكذلك تنظيف الشعب الهوائية، ولكل من يعاني من الحساسية والربو. للصغار والكبار مفعولها قوي والنتيجة من أول استعمال. فقط وكالعادة لا تنسوا أحبتي الاشتراك في القناة وكذلك وضع لايك للفيديو من أجل أن تصل الوصفة لكل من هو في حاجة إليها، ولكم كامل الأجر والثواب. ودابا غندوز معكم طريقة تحضير الوصفة. بالنسبة للمكونات غنحتاجو كأول مكون هو الليمون أو البرتقال. بالنسبة للبرتقال ضروري أنه يكون بهذا الشكل هذا ويكون من الحجم الصغير باش كنستعملوه بالقشرة ديالو، وكذلك كيكون غني بالماء أو بعصير البرتقال. يعتبر كذلك البرتقال من الفواكه التي تحتوي على نسبة عالية جدا من الفيتامين سي اللي كيعطينا مناعة سواء للصغار أو للكبار. كذلك كيتعتبر مقوي للجسم ديالنا ومضاد حيوي بامتياز. فقط ما عليكم الا انكم تستعملوا معايا هاد الوصفه كيف ما غنعطيها لكم، وكيف العاده انا متاكده ان شاء الله غتعطيكم نتائج اللي هي رائعه. كيف ما سبق لي وشاركت معكم وصفه البصل اللي نالت الاعجاب ديال العديد من المتتبعين وعطاتهم نتيجه زوينه، فاليوم كنشارك معكم هاد الوصفه هذه اللي كنعتبرها وصفه على ضمانتي ومجربه مني ومن الوليدات ديالي. بالنسبه للمكون الثاني هو الثوم. هنا بامكانكم تستعملوا اي نوع من الثوم، ولكن انا كنفضل انكم تستعملوا الثوم الاحمر. الفعاليه ديالو كبيره في رفع المناعه، في قتل كذلك الجراثيم، محاربه العدوى، وبالاضافه خصوصا اذا كان عندكم البلغم في الصدر ديالكم او مشكل في الشعب الهوائيه او للناس اللي كيعانيوا من الحساسيه، فالثوم رائع جدا. كيف ما شفتوا معايا هنا استعملت حوالي 4 أو 5 الفصوص ديال الثوم من الحجم الكبير، وكتخليها بالقشره ديالها. وهنا كنأكد تستعملوا الوصفه بنفس الطريقه اللي كنعطيها لكم باش ان شاء الله تعطيكم النتيجه اللي هي زوينه. ومن بعد كنضيفوا المكون الثالث اللي هو الزنجبيل او السكينجبير، وبامكانكم انكم تعوضوه بسكينجبير طري او الزنجبيل طري وتقطعوه قطع صغيره وتضيفوه للوصفه، فحتى هو كيعطيكم واحد النتائج اللي هي اكثر من رائعه. ومن بعد كنضيفوا الماء. بالنسبه للماء هنا فانا ضفت حوالي كأس كبير او مقدار 2 كيسان صغار. ومن بعد غنضيف هذا المكون الرائع اللي هو العسل. الا كان عندكم العسل طبيعي غادي يكون افضل وكتضيفوه حتى نهايه الوصفه. اما الا كان عندكم عسل السكر او العسل عادي فكنتوما كتستعملوه في بدايه الوصفه. يعني ركزوا معايا مزيان، وهذه المساله راه هي مهمه نعاود ناكد لكم عليها. سواء حبيبتي كنتي غتستعملي العسل الحر وعندك عسل الحر 100%، فانت كتضيفيه حتى كتوجد الوصفه. اما بالنسبه الا كنتي غتحضري ليا يعني ما عندكش العسل الحر، فانت حبيبتي ضيفي السكر او العسل السكري الا كان عندك في بدايه الوصفه كيف ما درت انا. شاهدوا معايا كنخليو الوصفه حتى كتغلى دائما على نار اللي هي هادئه، كنطيبوها بالمهل. ومن بعد فاحنا ضروري كنحركوها وكنضغطوا على داك البرتقال باش كيخرج جميع المنافع اللي فيه. كنتسناو عليه حتى كيتشرب لينا. وكذلك الثوم كيف ما كنقولوا كيطيب كيولي زبده، وديك الساعه كنزولوها من فوق النار وكتولي واجده. بالنسبه لهاد الوصفه هذه الا كانوا وليداتك صغار وكيعانيو كيف ما قلت لك من نزلات البرد وديما المناعه عندهم ضعيفه، فالمذاق ديالها زوين ومقبول. فقط ما عليك الا انك تستعملي لهم سكينجبير طري، لانه كيكون يعني ما قويش بزاف بحال السكينجبير بودره. والاطفال الصغار كياكلوها كيشربوها لك بواحد الطريقه اللي هي سهله وكتحبيهم في الدواء بهاد الوصفه هذه. اما بالنسبه للناس الكبار فهي رائعه يعني وعن تجربه. فقط ما عليكم الا انكم تجربوها وبالطريقه اللي كنعطيها لكم. وكيف العاده ما تبخلوش على الناس اللي مرض بحال هاد الوصفات، حاولوا انكم تشاركوها معاهم، وان شاء الله راه كتعم الفائده وكتنالوا الاجر والثواب ملي شي مريض كيتشافى على على الطريق ديالكم، والشافي هو الله سبحانه وتعالى. المهم كيف ما شفتوا معايا من بعد ما كنطفي على النار ديالي، كيف ما شفتوا معايا كتشرب لينا، يعني كيبقى غير واحد شويه ديال الماء. وهذاك السيرو اللي كيبقى عندنا هنا في هاد الوصفه هو اللي غنحتاجو. والحاجه اللي نبغي ناكد لكم عليها انكم ضروري تبقاو مراقبينها باش ما تحرقش لكم، وكذلك باش يبقى فيها واحد شويه ديال السائل، حيت هذاك السيرو اللي كيبقى هو اللي غنستعملوه في العلاج.
ودابا من بعد كناخذوا واحد العلبه اولا قنينه اولا قرعه، المهم تكون محكمه الاغلاق اللي غنحتفظوا بها في الوصفه. غنستعمل هذه القنينه الزجاجيه اللي محكمه الاغلاق حتى هي، ومن بعد كناخذوا واحد المصفات باش غادي نصفيو المكونات، ودائما مع الضغط. يعني هنا غادي ناخذ بشويه بشويه، غنصفي بشويه بشويه، وكنستعمل هذيك الملعقه الخشبيه وكنضغط على المكونات، ومنها نيت كنضغط على داك الثوم باش كينهبط لينا في السائل. كيف ما شفتوا معايا طريقه سهله وبسيطه، وكنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه لانني متاكده ان شاء الله غادي تعجبكم وغتنال الرضا ديالكم. وكيف ما عودتكم دائما وصفات اللي هي ناجحه مجربه ومضمونه باذن الله. المهم كنستمروا على هذا الشكل هذا، يعني حتى كتصفي جميع المكونات اللي عندك، ولا عندك صفايه كبيره وضعيها وصفي كل شيء مره واحده، غادي يكون حسن وسهل لك. بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من ارتفاع السكري، فانتوما كتستغناو على العسل او السكر في هذه الوصفه، واستعملوها غير بالطريقه اللي عطيتها لكم، وتزيدوا عليها شويه تاع القرفه. هذه كنأكد عليها بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من داء السكري، فانتوما كتستعملوا الوصفه كيف ما عطيتها لكم، ولكن ما يعني دون استعمال العسل، فقط اكتفوا باضافه راس معلقه صغيره ديال القرفه ملي كتكونوا كتحضروا فيها. اما بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من ارتفاع الضغط الدموي او الطونسيون، فانتوما حاولوا تكتفيوا فقط بحبه من الثوم او جوج فصوص ديال الثوم، فهي كافيه لنجاح الوصفه. يعني ما تستعملوش الكميه اللي استعملت انا الا كنتو كتعانيوا من الطونسيون او من الضغط الدموي. فهذه هي الطريقه، كتحاولي تستعملي فقط فص او جوج ديال الثوم، وكيف العاده بامكانكم تستغناو على السكر او العسل وتعوضوه براس معلقه ديال القرفه. المهم كتكون هذه هي الوصفه ديالنا. كيف ما شفتوا معايا انا صفيتها كامله، وهذاك السيرو اللي يبقى عندي هو اللي غادي نستعملو في الوصفه. ودابا غندوز معكم طريقه الاستعمال اللي هي مهمه بزاف. وهنا كنبغي ناكد على واحد النقطه، بزاف ديال الناس كيدخلوا كيتفرجوا في الوصفات ولكن راه ما كيكملوش الفيديو بعض المرات وما كيشوفوش طريقه الاستعمال. فسواء طريقه التحضير او طريقه الاستعمال فهما مهمين بزاف، واكثر شيء طريقه الاستعمال في مختلف الوصفات، لانه كاين شي نصائح وكاين شي حوايج اللي ضروري اننا نديرو بهم باش كتكون الوصفه ناجحه معنا. وصفتنا لليوم كناخذوا من ملعقه الى ملعقتين. بالنسبه للناس الكبار كتاخذوا 2 معالق في الصباح على الريق، كتسناو واحد نص ساعه عاد بامكانكم الافطار، وكذلك 2 معالق قبل من النوم. وإلا كانت عندكم يعني البلغم كثير والحاله ديال نزلات البرد كثيره عندكم، فما عليكم الا انكم تناولوها 3 المرات في النهار قبل الوجبات الغذائيه. وبالنسبه للوليدات الصغار معلقه صغيره فهي كافيه باذن الله لنجاح الوصفه. بالنسبه للكميه حضري فقط كميه اللي غتصلح لك لمده يومين وعاودي حضريها. كانت هذه هي الوصفه تاع اليوم، كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم والرضا ديالكم وتشاركوها مع الناس الاحباب والعائله. الى اللقاء.